انتم اخوتي شوفوا هاد الفيديو هذا اللي كيسحر، كل واحد شنو كيدير. حنا ما يهمناش، حيت لا يفلح الساحر من حيث اتى. حتى الا كانت شي حاجة غتضرك بامر من عند الله سبحانه وتعالى، ما علينا. دابا فرقه انسحبات ياك، وحنا خصنا نراضيوها، وما يسحب لهم لاعبين في ال tournoi ديال رمضان يدير لهم هكا غاديين خارجين. حنا خصنا نراضيوهم نرجعوهم. ساديو ماني مشى قال الكور راه يضربها لك في الوسط، باينة، حيت ما يمكنش gardien يشد بيلانتي في الدقيقة 90 وكاس ما يمشيو عنده صحابو يعنقوه، ما يفرحوا ما والو، كيشدها دارو عادي، طالعين تيجري باش يلوح لهم كور. باين صافي، حنا فهمنا اللي فيها، صافي الكاس عرفنا لمن غادي تعطى، سالينا. كاس تكون مدروسة لمن غتعطى، سالينا. المغاربة مساكن الحنان، هذا هو زهرهم. انا خويا نجي في بلاصتك يبكي ولا يقولوا لك ولاسه، ولا يقول لك ما داواش على دراعه، ما يبلغش، يقولوا اللي بغا. جيتي اخويا تقب مما الشبكة وتوصل فين ما بغات، صافي خليهم بحال الوليات. علاش ندير لهم حنا الخاطر؟ علاش حنا ديما المغاربة الحنان كتجي فين؟ ها انت شوف كرم الضيافة وسير واللوطيلات وكذا، شوف باش يرجعنا. وخوتنا اللي كنا كنضيفوهم وكذا خارجين تيحتفلوا، وني هانيه تبكي على امها. مازال كاس العالم، مازال شحال من حاجة. المهم حنا الرابع عالميا، الحمد لله، هذا فخر وانجاز عظيم. وصلنا حنا الرابعين ويديروا بحالنا ولا غير بلا بلا. كاس افريقيا انا كوجي عليا انا يديروها ام خويا في شي ادغال ولا في شي تلت الخالي اخويا، نمشيو نلعبو تما، العرق، الرطوبه، الاكسجين ما كاينش، الناموسه قدوك. وديك الساعة هضروا مزيان، نقولوا احسن كاس افريقيا داز، احسن افتتاح، احسن تنظيم، احسن لوطيلات. يا ربي ما ينظموش عندنا، يا ربي. حنا اش بغيناه؟ صافي سالينا. حنا خويا حتى حنا نمشيو نتحاربنا معاكم تما. ما يصلحش البنادم تجي تضيفو حسن الضيافة، حسن الكرم ولا الضيافة ولا سمي اللي بغيتي، تعامل مع بنادم مزيان، لا ما يصلحش، يردولك بومزوي. من دابا الفوق ما كاين لا تشجيع لا نمي. الفرق المنتخب اللي لعب اخبار في راسكم، ومازال مازال غنتلاقاو، مازال كاس العالم، يشوفوا التشجيع ديال مزيان.